السلام عليكم متتبعين عالم نجلاء حمزة، مرحبا بكم معايا في هاد الدردشه هادي اللي جينا ندردشوا فيها شويه. كما شفتوا في العنوان جينا نهضروا على المصروف. بالنسبه هاد الدردشه هادي كتخص البنات اللي كيهمهم الامر، باغيين يقتصدوا، باغيين يوفروا في المصروف، باغيين يديروا تدبير ديال المصروف. اما بالنسبه للبنات اللي عندهم باش يصرفوا ومتمكنين، الله يعاونهم. بالنسبه هذه بالنسبه للدردشه على حساب البنات اللي كيهمهم هذا الامر. كما شفتوا في العنوان جينا نهضروا على تدبير المصروف وكيفاش نديروا نوفروا في المصروف. انا كنت حطيت واحد الفيديو الاول السابق في تقسيم المصروف، وكانت جاتني شي تعاليق عليه، قالوا لي ما كنتيش وضحتي بزاف. انتم شحال من فرد في الاسره على حساب داك المصروف هذاك؟ حنايا انا والزوج ديالي وعندي 3 ديال الاطفال، 10 سنين و7 سنين و4 سنين. ونوضح واحد النقطه، انا مرات ما كنصرفش داك المبلغ كامل اللي قسمت معاكم، كنوفر منه واحد شويه. المهم كل شهر المهم كل شهر وشحال كنوفر، ماشي ديما كنوفر. كاين شهر اللي ما كنوفرش، كيجوني الضياف ولا شي حاجه ما كنوفرش فيه، وكاين شهر اللي ما كيكون عندي السكر الزيت كندير ديكالاج، ما كنتقداش داكشي كنوفر فيه. كما شفتوا في العنوان جينا نهضروا اليوم على التدبير ديال المصروف، واللي ما كتجمعش يديها من المصروف، واللي باغا تجمع الفلوس وما عرفاتش كيفاش دير. هذه دير واحد الهدف، دير واحد الهدف، باغا تشري طوموبيل، ابارتومون، باغا تقري ولادها، باغا دير شي حاجه في الدار. دير داك الهدف هو الاول باش تبدا تجمع ليه الفلوس. اما الا ما كانش هدف، راه غتقدري تشدي دوك الفلوس وتخرجي للمغازان وتصرفيهم بحال ما كاين حتى شي حاجه. هذه اول حاجه، النقطه الاولى. والنقطه الثانيه، باش توفري في المصروف خصك ديري واحد لاجوندا، تبقاي تقيدي فيها اي حاجه كتقادا لك في الدار، واي حاجه كتاخديها باش دوزي بها الشهر. شحال مثلا فحال الباكيه ديال السكر شحال كتدي لك، واش جوج في السيمانه ولا سا ديبون على حسب الاشخاص. كاينه اللي كيديو لها 4 الباكيات ديال السكر شهر كامل، كاينه اللي كيديو لها 3. المهم خصك تعرفي شحال كيقدك ديال السكر، ديال الزيت، ديال القهوه، ديال الاتاي، ديال لي باط، ديال المهم كل شيء، وتبداي تقداي للشهر. لان تقديه ديال السيمانه راها كتخرج على الجيب وعلى المصروف. كوني متاكده الا كنتي كتقداي للسيمانه راه ما غتجمعي حتى سنتيم. المهم هذه النقطه الاولى. اما النقطه الثانيه، نحاولوا نبعدوا على شي حاجه سميتها لي مارك. كنمشيو للمغازا كنشوفوا لي بات، كنلقاو كاينه لي بات ب 45 سنتيم، وكاينه لي بات اللي واصله حتى ل 2 اورو. حنا واصله 2 الاورو. حنا غنمشيو لي بات راها لا ميم، هذه لي بات وهذه لي بات، ناخذوا ديك لي بات رخيصه ونقتصدوا على روسنا. كاين اللي كتقول لك ولادي راه ما يبغيوش ليا هاد الماكله وما يبغيوش ليا هاد. حتى الماكله اللي كيبغيو لك ولادك تقدري تقتصدي فيها. الا كانوا ولادك كيبغيو ديك الحاجه، حاولي انتي تجيبي ديك الحاجه اللي كيبغيو ولادك اللي هي رخيصه وديريها ليهم. وإلا خدمتي الماكله ولا الطبق اللي غتخدميه من قلبك وتخدميه مزيان، راه غيجي رائع وغيبغيوه الوليدات ويبغيوه كاع افراد العائله. هذه واحد الحاجه بوحدها عاوتاني. وحاجه اخرى عاوتاني خصني نهضر عليها، لان حتى هي راه مهمه بزاف. فاش كنخرجوا نتسوقوا ما نتسوقوش بلا كارت ديال لا بنك. نديو معانا الفلوس في جيبنا باش منين نصرفوا نعرفوا روسنا شنو صرفنا، شحال تقدينا. وما نديوش معنا الفلوس بزاف ديال المصروف ديال الشهر كامل، نخرجوه معنا خطره واحده فاش نكونوا
نصرفو. وما عاوتاني واحد الحاجه مهمه ان البروموسيون راه كيخرج على المصروف ديال الشهر كامل، كيخرج عليه. كتمشي كتلقاي واحد المنتوج فيه العروض، كتشوفي داك الشامبوان واخا نتي ما كتستعمليهش، كتشوفي فيه جوج وديري ليه واحد الثمن، كتقولي رخيص نديه، وملي كتجيبيه ما كيجيش معاك، ما كيعجبكش، كتخليه تما تيقدم وترميه. ولا كتشوفي شي حاجه هي اصلا عندك وفلوسها غديري بهم حاجه اخرى، وكتمشي كتشريها نتيا حيتاش هي فيها العرض ولا البروموسيون. هادي خصك تحيديها، خصك تسيطري على نفسك، ما تبقاش عندك هذيك تجري مور العروض. هذه اول حاجه. الا كنتي كتمشي للعروض واللي شتيها كتاخديها واللي شتيها كتعجبك تشريها، راه ما غتجمعي حتى شي حاجه وما غتوفري حتى شي حاجه، ما يكون عندك لا توفير لا حتى شي حاجه. واخا يكونوا عندك الفلوس موفراهم، غترجعي غتهزيهم باش تاخدي ديك الحاجه. هادي خصكم ديروا عليها كروه. ثاني حاجه الخضار ما ناخذوهمش من المغازه. بالنسبه للبنات اللي عايشين في فرنسا، كاين المارشي من السيمانه للسيمانه كيجي فيه الخضار والفواكه والحوت. انا واحد الاخت كانت خلات لي تعليق، قالت لي ما ذكرتيش الاسماك مع اللحوم. انا الاسماك ما كنتقداهمش مع اللحوم، لان الاسماك كنتقداهم من المارشي مع الخضار ومع الفواكه. هنايا كيجي كنمشي للمارشي، كان نهار اللي كان لو جور اللي كنمشي للمارشي كنتقدى الخضار مع الفواكه. كناخذ الحوت، مرات كناخذ الميغلون، مرات السردين، على حسب الحوت اللي لقيته مزيان ولقيته رخيص كنشريه. بالنسبه للبيض والياغورت كنخليو ليه واحد المبلغ ديالو، ديال كل سيمانه كنهزو داك المبلغ هذاك، وكنمشيو كنتقداو البيض والحليب والياغورت والبسكوي الوليدات اللي كيبغيوه. داك البسكوي اللي كيبغيو الوليدات هذاك بوحدو. وكيما كنعاود نكررها، ما نديوش داك التقسيم ديال المصروف اللي قسمناه على 5 ولا على 4، ما نهزوهش كامل، نهزو غير داك المبلغ اللي خلينا للسيمانه. تهزي داك المبلغ ديال السيمانه وغتمشي تقدي بيه، وانت غتحاولي باش ما تفوتيهش. اكيد ملي غيكون عندك داك المبلغ راكي غتعرفي راسك ما غتفوتيهش، غتقداي غتخرجي على حساب داك المبلغ. اما الا كنتي هازه اكثر من داك المبلغ ولا هازه كاع داك المبلغ اللي خليتيه على حساب المصروف ديال الشهر، غتقدري تخسريه كامل وتخرجي. هذه كوني متاكده منها، لان ملي كتهزوا معكم الفلوس بزاف كتخسروهم. بالنسبه للملابس والسفر وداكشي الاخر اللي كنحتاجو حنايا، هذاك كنخصص ليه واحد المبلغ بوحدو. كنخرجوا الوليدات، كنخرجوا فحال مثلا وليداتي خصاتهم شي حاجه، الملابس ديال المدرسه بحال الدخول ديال المدرسي. انا قبل ما كنسافر نمشي فاكونس للمغرب ولا نمشي فاكونس هنايا، كنشري لي زافير ديال ليكول وكنشري الملابس ديال المدرسه فاش كيكون البروموسيون، يعني فاش كيكون العروض. نحاول نستغل داك الوقت هذاك، كنشري كل شيء وكنحطو. ملي كنرجع من العطله كنلقى كل شيء عندي في الدار، بلا ما كنبقى نجري ونشري لي زافير ديال المدرسه غاليين. كنشريهم تقريبا فاش كيبداو يشدوا العطله، كنشري لي زافير ديال المدرسه كيكونوا عندي في الدار. ماشي كنبقى حتى لهاد الوقيته هادي عاد اللي كنمشي نشري الادوات المدرسه كنشريهم بالثمن. المهم كما هذه دردشناها، عطيتكم افكار وان شاء الله الافكار ديالي يعجبوكم. وباقي ان شاء الله غندير فيديوهات ونوضح فيهم على المصروف وكيفاش نجمعوا يدينا من المصروف وكيفاش نجمعوا الفلوس. وما تجوعيش ولادك، ما تخليهمش مخصوصين، وفي نفس الوقت وصلي داك الهدف اللي باغاه. احنا كلنا الامهات باغيين واحد الهدف، باغيين نوصلوه
اي وحده عندها شي حلم، اي وحده عندها شي حاجه باغا تحققها، باغا تجمعي فلوس الفاكونس، باغا دوزي فاكونس ديالك مليح، باغا تشري طوموبيله، باغا تشري ابارطومون، وليداتك يقراو. المهم اي وحده عندها هدف دير هاد الطريقه هذه، واكيد اكيد غتوصل للهدف ديالها. راه الا ما كانش عندك هدف راه ما عندك حتى شي حاجه، وما غتقدري تجمعي حتى شي حاجه. وان شاء الله فيديوهات جايين غنوريكم طريقه كيفاش توصلي للهدف ديالك، وكيفاش تجمعي الفلوس، وكيفاش توفري. ان شاء الله الفيديو ديالي يكون عجبكم، والى عجبكم الفيديو ما تنسوش لي لايك، وشكرا لكم بزاف بزاف.